اهلا وسهلا بالكبيدات والغزالات. خوتكم اختي جايه بالطراح ديال المسمن، ولكن هذا المسمن اول مره غادي تشوفوه بهذه الطريقه البنات. معجون غير بالحليب بوحديتو، الحليب وبيضه البنات وثلاثه المعلقات ديال الزيت، يعني تيجي محلول. ما نعاود لكمش، غادي نحل لكم مسمنه خواتكم جايه حادقه حادقه. هذا مسمن بالبسباس، يعني بالحبوب ديال البسباس. غادي تشوفوا معايا كي غادي يطلع راه غزال واحد الريحان. بعدا عز عليا البسباس في الخبز وفي المسمن، غادي نعمر لهم واحد البراد تاع اتاي. المهم كنرحب بكم جميعا البنات اللي ما مشتركينش عملوا لي اشتراك اختي فضلا وليس امرا الا جات على خاطركم. عيشوا معايا هذا النهار. كما كتشوفوا انا راه بديت الفيديو من الاخر، ولكن غادي تشوفوا معايا اشنو درت في الفيديو كله. خليكم معايا ما تمشوا فين حتى نعمروا واحد البراد تاع اتاي اختي ونكسروا بعضياتنا. عمروا عليا ونعمر عليكم اختي. Alors البنات الغزالات، بنت نوريه il veut se montrer avec moi. Tu es d'accord بعدا لا ماما؟ قولي يا اختي داكوغ لا تدعيني. لا حاشا الفان ديالي هي البنيه ماشي لا ماما. هي تاليا. قولي بونجور تاليا. Bonjour. Voilà, alors tu es contente de venir chez moi? Ouais. Hein? Ouais. Ouais, ouais, il parle bien l'arabe. Allez, dis un petit mot. Qu'est-ce que tu veux dire? Que si ça va bien ou pas. À tout le monde qui nous regarde? Oui. Eh ben, j'espère que tout le monde va bien. Il vous demande si vous allez tous bien. Eh ben, t'as vu القلب الكبير. En tout cas, ça m'a fait plaisir. البنيات قد هكا يحبوني يبغيوني. وتحية الناس تاع الجزائر، باش تعرفوا احنا كنا خاوه ما كاين لا جزائر لا مغرب، كلشي خوت ها. المهم تحيه للجميع البنات. بغيت نشارك معكم هذه اللحظه لان هذه البنيه كتبغيني من قلبها. ان شاء الله تكبر ونشوفوا بوليداتها. تي جونتي. وسبحان الله بلي تعرفت بنوريه ماماها، لقيتها خدامه في المدارس اللي انا دزت منهم. سبحان الله، باش تعرفوا الدنيا صغيره. انا درت اللون لشعري، وبما ان كاين بعض المتتبعات كانوا قال لي اختي سعيده فرقي معنا الطريقه كيفاش كتصبغي شعرك وما كيخرجش لك فيه الطبيع. غادي نفرق معكم ان شاء الله الطريقه. وباللي حطيت اللون على شعري البنات راه اكثر من نص ساعه. دابا جات عندي واحد المتتبعه هي وبنيتها، تحيه ليها من هذا المنبر. راه غادي تشوف واحد المقطع مع بنيتها. تصوروا البنيه هي اللي متبعاني، يعني ليا الشرف. وقلت نوض ندير مسيمنات، وجات لي مسكينه قرعه تاع العسل. واختي العسل خصو المسمن. البنات الغزالات، بلي خرجات هذيك السيده جيت باش نعجن هاد المسيمنات. واخا لقانا شويه ما نعاود ليكمش، لان واحد الاخت ما جاوها الاسئله حتى كان حمايه قدامي البنات. والله صيفطاتو بالبكا، صيفطاتو بالبكا، وهذا الشيء بقى فيا الحال انا بزاف. المهم غادي نحكي لكم كل شيء. غادي نعطيكم الوصفه البنات كما شفتوا. عبرت زلافه ديال القمح وزلافه ديال الفرصه البنات، زدت عليهم بيضه شويه الملحه. وهذا المسمن كنعجنو كومبليتمون بالحليب. الا كان عندكم الحليب البنات في الثلاجه حاولوا تدفيوه شويه عاد تعجنوا به. الا كان على برا ما محتاجاش تعجني به. ممكن لك في بلاصه الزيت ديري الزبده، وما كاين غد ليك اختي. عرفتي شنو بلي كيكونوا لي نيغ شويه واقفين، عزاز عليا ندير شي حركات شي حويجات اللي خرجوا مني لي نيغ. فعاود ما نبوكسي هذيك بنادمه اللي كانت قدامي اللي فضحاتني قدام حمايه. والله اختي ما نبوكسي هاد العجينه طلع لينا رطبه من داك الشيء. المهم هاد المسمنه البنات تيطلع غزال. غادي نحكي لكم القصه والاسئله. الصراحه والله الا بكاتو وبقى فينا الحال هي علاش بنادم ما يدخلش اي واحد عنده للدار. غادي نغطيها ونخليها ترخى ترونكيل. نمشي ندوش نحيد اختي اللون ديال شعري، وبلي نرجع نقرصها وتشوفوا كي كيطلع هذا المسمن. انا غادي ندخلها حيت الفران غادي تدفى لداخل تاع الفران باش ما يضربهاش البرد. تطلع واحد المسمن روعه البنات. كما شفتوا معايا درت فيه غير بيضه، 3 المعالق ديال الزيت، شويه الملحه، وعجنتها بالحليب. الحليب البنات ما كانش عندي في الثلاجه، كان على برا يعني دافي ورشيتها بميها باش تطلق مزيان في الاخر. هادشي اللي كاين. ودليك اختي دليك غزالاتي كبيداتي. الشيب وما ادراك ما الشيب، ينعل الوالدين هاد الشيب قتلنا. ولكن اختي نهرب عليه اكثر. هي حنايا في
العائله ديالنا يعني كينوض فينا بكري البنات. المهم غادي نشارك معكم هاد لا تانتور اللي هي على شكل كريمه البنات، يعني ممكن لك ديريها مره في الشهر، ما كتادي لك شعرك ما والو. يعني خصكم تختاريو كريم سوان، كريم سوان لي الصباغ اللي مكتوبه فيهم كريم سوان. انا غادي نستعمل البنات النمره 20 شاتان كلير، شاتان كلير زعما اختكم الشعبه. لا هاد شاتان كلير تيخرج بحال واحد المارون كلاسي، حيت كل شعر ما كيعطيش نفس النتيجه. الا كان شعرك كحل راه ما غاديش يخرج لك فريمون شاتان، غادي يخرج لك واحد المارون فونسي. المهم الغزالات كما شفتوا كتكون هاد القرعه هاد لا كريم اون بيان سور هادي اللي هي ابري شامبوان سي ان سوا. بزاف تاع الاخوات كانوا قال لي سعيده شاركي معنا الطريقه البنات. انا بما ان حط لي اختي الشيب هنا القدام كنحاول ندير بعدا هاد لي بوينت. علاش لي بوينت؟ حيت لي بوينت يكونوا ديما القدام ناصح على اللور، وانا كنبغي نسبق هاد لي بوينت باش يشد فيهم اللون مزيان ويعطينا نفس اللون تاع هاد لي غاسين. هادشي اللي كاين البنات، هذه الطريقه ديالي. المهم غادي نخلط هادشي ونرجع معاكم. المهم بنات الغزالات هادي والطوبه اختي عمرني ما نخلط بين الاصدقاء وبين العائله. واحد الصديقه الصراحه هي الله يعمرها دار، ولكن ما جاوها الاسئله على الزوج ديالي حتى كان حمايه عندي وكان معانا جالس وبركات على شي اسئله. هو ما تيبغيش اللي يهضر في ولدو. عرفتي الانسان اللي كيكون عنده ولد واحد وتيتوفى ما كيحملش يهضر في هذا الموضوع. وهي جاوها كاع الاسئله، وي شفت الفيديو الفلان فلاني قلتي فيه يحسن عوانك وبالفرنسيه ما نكذبش عليك خرج تيبكي مسكين. المهم هادشي اللي قلقني وهادشي اللي طلع ليا الدم البنات. هاد الطريقه باش كندير الصباغه كما شفتوا بديت من لي بوينت هما الاولين، عاد بديت بلي لي بوينت مزيان ماسيتهم، عاد بديت تندير هادوك لي غاسين يعني القدام وكنفتح بقنت من بعد وتنمشط في نفس الوقت باش لا كانت شي زغبه مكسره تتحيد مع المشطه، وفي نفس الوقت تايطالي الصباغه لداخل ديال الشعر ديالك باش ما يخرجوش لكم الطبيعه البنات، لان بزاف تاع البنات تيصبغوا وتيجيهم الصباغه مطبعه. المهم غزالات دابا غادي نشفو غير شويه باش ما يبقاش فيه الماء كثير، وغادي ندير ليه الباتشا. انا ديما كندير ليه اختي لالات الباتشا التدويره باش ما نحرقوش الشعر، كنحيد منه غير داك الماء الكثير وكندورو. الصراحه خرج اللون روعه، ضروري غادي تشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي. غزالات الكبيدات مشيت ضربتها بتدويشه، غسلت لا كولور البنات خرجات واعره النمره 20 البنات. تطلع غزاله صراحه. هي اللي غادي نولي ندير دابا. عجبني انا بعدا اللون، وجيت خليت العجينه ديالي قبل ما نمشي نغسل لا كولور. واخا صراحه لا كولور قعدت اكثر من نص ساعه لان جات عندي واحد المتتبعه بقيت معاها حشومه تخلي بنادم جا عندك حتى لهنا خصك تعطيه وقته. دابا عاد غادي نبدا نكور. ترخات العجينه مزيان، غادي نبدا نكور ونحط في المسيمنات ديالي. شفتوا المسيمنات البنات درتهم كما شفتوا غير بالحليب وبيضه، عجنتهم كومبليتمون بالحليب وبيضه وشويه الملحه، يعني ماشي شي حاجه، وشويه الزيت 3 المعالق ديال الزيت. غادي نحاولوا نكوروا كلشي نفس الكويرات. هنا البنات وجدت جوج زلايف ديال السميده، وحده غادي نخليها ناتشورال للدراري، وحده غادي ندير فيها شويه الزرارع كيطلعوا مسيمنات بالزرارع يا سلام. المهم غتشوفوا معايا كلشي. نكور هادشي اختي ونرجع لكم. البنات الغزالات انا دخلت لي غرين تاع النافع. ممكن لكم نتوما تدخلوا اي حاجه بغيتوها، اي بذره تدخلوها في هذا المسمن كتجي روعه البنات. هاد النافع انايا كتمشي عليا سميتو، مره نعيط ليه النافع مره نعيط ليه البسباس. ما تديوش عليا الا سمعتوني قلت البسباس عرفوا راه اختكم في عقلها بعدا موسوسه. بقيت صراحه مضر ليا الدماغ، تنقول واش نعيط للحمايه بلي مشى من عندي ما نعيطش ليه. عرفتي راه حشمت على دوك الاسئله اللي كتسولو وكيفاش بلي كيكون عندك ولد واحد كي كيكون الاحساس، وراه ضروري كيكون الاحساس خايب وبزاف. علاش هاد الاسئله؟ عييت من غمز يا البنات، من حق قال لك المغموز خاصو الدبزه ماشي الغمزه والو. واش بطعيق هذيك السيده؟ وزعما راني معاوده لها ان حمايه ما كيبغيش يدخل في هذه المواضيع، واخا هكاك بقات تتسول قدامه وكتجبد ليا بعض الفيديوهات وتيقول لي حمايه علاه هضرتي على هذه الحاجه، هضرتي على هذه القصه، لانه هو ما كيفهمش العربيه. هذيك حاجه طبيعيه ندماتني ما نكذبش عليكم.
ولكن عيطت لي من بعد قال لي ماشي مشكل، انا عرفتك تبغي تنفسي على راسك، الا لقيتي هذه الطريقه تاع يوتيوب باش انت تنفسي على راسك ماشي مشكل. غير قال لك انا جاوني الاسئله شويه قاسحين، وبما ان هي بعيده على لا فامي ما عجبونيش الاسئله من جهتها. يعني كاينين بعض البنات ما كيحشموش، وسمحي لي يا اختي واخا دابا كنقولها لك لانتيا، وفي نفس الوقت تنوصي بعض الاخوات يا اختي عودوا ردوا البال، ما تدخلوش في بعض الحوايج لان ما كتعرفوش الالام اللي كديروا لذاك الانسان. تتحل غير بوحدها بحال الورقه تاع البسطيله، ها تشوفي منها وجهك. فوالا جرطب، لان الحليب والبيض يرطبوا المسمن، وحتى لا درتوه في الكونجيلاتور البنات تقدروا تجبدوه باللي تسخنوه ما كيقساحش. كتعرفوا ان المسمن باللي كيدخل الكونجيلاتور تخرجيه الا ما درتيش عليه الزبده تيولي قاسح، اما هذا بلا زبده بلا والو كيبقى رطب هكا. وهذه تاع البسباس اختي نافع نافع، كنعيط لي انا البسباس. شكرا اختي نورياني. كناكل في العسل، العسل بالشهده ديالته جابتو ليا مسكينه. المهم غزالات انا ما كنقولش كاع الناس بحال كيما شفتوا هاد الاخت مسكينه نوريه اللي جات عندي، لان بنتها كتحماق عليا. كيف شافت مارسيل دخل من الخدمه ناضت تجري ما عقلاتش، قلت لها بشويه عليك بشويه، قالت لي لا نخلي مارسيل على راحته. يعني ماشي كاع الناس بحال. ودابا اختكم راه شحطاتها واحد الطرسه ما نعاود ليكمش مع تخليه ليها العسل، راني بالتنصادع ما شكيت عليكم البنات، ما بيا الوسواس ديال الحمايه، ما بيا الدرسه. والله اختي ما شكيتش عليكم، راني دايره فيها دابا غير القرنفل اللي كندير المونتاج. لا اله الا الله رسول الله، يا ربي يا ربي. بركه من العسل قتلاتني الدرسه، شحطاتني في البلاصه الله ينشيكم.